خلاص. عايزه شويه حاجات كده. حاجات ايه يعني؟ احط نهوت ونهوت ونهوت. ها، وريني عايزه ايه؟ اختاري يلا اللي انت عايزاه. يعني عايزه شويه روج شويه؟ هو مش أيوة. شويه؟ على شويه بوضه كده يا حماد. فوضى. ايوه. وتعالي في كريمات الشعر حلوه اهي، هاتيلي كمان شويه كريم اسرح بيهم شعري. ايه يا حماتي؟ هو مش كل ما ده جبنك؟ بتشبعيش خالص. هو مش كل ده جبنك يا حماتي؟ طب اختاري يا اختي حاجه. خلاص. اختاري يا حماتي. بس ما كله كريم. مالك يا كمان حماتي؟ واحد بقى مالك اي واحد. خلاص يا حماتي، نغيره دي وناخده مكانه حاجه تاني. ناخده مكانه دي. ايه رايك يا حماتي؟ هاتي كده. هاتي كده. هو واحد. انا مش دافعه الا ثمن واحد بس. هو واحد بس. ليه يا حماتي؟ هو كده. وانا عايزه ذكر اجيب لك شعري. منين؟ اجيب لك فلوس منين انا؟ ما انا عايزه ذكر شعري يا حماتي وللعيال. خلاص يبقى يلا كفايه كده. لا يا حماتي انا عايزه ايه زعلانه. من هنا؟ خلصي. ماشي، هاخد واحد من ده يا حماتي، وواحد من ده هو، وواحد من ده هو. هو مش كلهم واحد؟ لا يا كفاية. حماتي. كفايه.